السلام عليكم الاخوة والاخوات. اليوم كنتواجدوا في البريه، واحد المناظر يا سلام صراحه، يعني اجواء رائعه. اليوم غادي نحاولوا، جينا خصيصا باش نصوروا الايل، والرحلة ديالو صراحة متعبة جدا، فدوزت اكثر من 4 السوايع باش نوصل لهذا المكان. الان قربت للبلاصه اللي فيها الايل، هو تيكون غير هنا، تيكون في واحد البلاصة قريبه هنا. normalement هذه هي الوقيته ديالو فاش يقدر يتصور. فانا غادي نحاول ندير المجهود ديالي كامل باش ننقل لكم واحد الصورة اللي هي جميلة جدا من قلب هاد التضاريس الوعره. كنعتذر منكم على هاد الطريقة في الكلام، لكن راه صراحة راه شيء متعب جدا، وخصوصا انك كتهز المعدات وكتهز الماء ديالك وكتهز ما تاكل، ف صعيب. كيف ما كتلاحظوا تبارك الله هنايا اجواء جميلة جدا صراحه، كتنسيك يعني في الضجيج ديال المدن، وتنسيك في ال stress ديال العمل. سبحان الله العظيم، فملي كتجي بحال هاد المناظر فكتنسى الهم كله، سبحان الله. هنا راه كيدوز منو غير الحلوف هو اللي كيدير هاد الطرقان هادو، والماعز. الماعز كاين بعض الرعاة اللي كيرعاو هنا. فغادي نكمل طريقي من هنا وغادي نطلع في واحد البلاصة كاينه قريبه هنا، واحد الطريق باش غادي نطلع للجبل الفوق، ومن تما نتربصوا شيئا مع الايل اولا نتخفاو، الا صح التعبير، نتخفاو باش اننا نصوروه صور جميلة وما نزعجوش. انا قربت للقمه ديال الجبل، ها هي هادي، وهنايا كيتواجد الايل. نتمنى انني غادي نلقاه دابا. فهاد العلامات ما عرفتش تيبانوا لكم في الارض ولا لا، normalement هي راه ديال الارجل ديال الايل. هذا ما هذاك يعني انه كاين هنا، كاين موجود هنا. لقيت واحد شافني، راه يمكن هرب لهاد الجهة هادي. انا غادي نحاول انني نمشي غير بشويه، غنحاول نمشي بشوية باش غادي نلقاه غير هنايا. تصدمت لان ما كنتش عوال عليه حتى كيبان لي قدامي بعيد شيئا ما، ولكن تصوير الحياة البرية متعة وخوف وكلها أدرينالين صراحة، خصوصا ملي كتشوف لقطات مثل هذه. relax relax، الصراحة الأدرينالين، stress والتشويق كلشي كيتجمع في هذه اللحظات، زائد أنك خصك تكون مركز باش أنك تحاول تصور اللي هي جميلة. منظر خرافي ومنظر يستحق هذا التعب كله. فأنا جد فخور بهذه اللحظة. سبحان الله العظيم، شوف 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 سبحان الله، والغيوم نازلة حتى لحدانا. الأيل هو كاين هنا. أنا غادي نحاول نعاود نغير من، نحاول نعاود نغير ال position ديالي، لعل وعسى أنني ناخذ ليه صور تانية وفيديوهات تانية. وصراحة شيء ممتع، شيء ممتع جدا جدا جدا، بالرغم من الأجواء تبارك الله. أتمنى أنه يوقف لأن ما كرهتش نصور بحال هكا. يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام يا سلام، واحد المنظر يا سلام. ما عرفتش واش غادي يبان لكم ولا لا. يا سلام، كنظن كيبانوا لكم واحد المنظر سبحان الله. انا نحاول، ها هما كاميرا كتصور فيهم واحد المنظر جميل جدا، سبحانك يا عظيم، واحد المنظر راقي، صورة بألف عنوان صراحة.